كلشي مزيان. المهم كنتمنى كاملين يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. شكرا بزاف بزاف على les commentaires الزوينين اللي كتبتوا لي في الفيديو اللي فات، صراحة فرحتوني. كاينين الناس اللي فهموا غلط، ولكن كاين الناس اللي فهموا باللي هذيك كانت غير واحد la vidéo بحال نحسبوها توعيه ديال ان حتى شي وحده ما تفرط في وليداتها ولا تخليهم وتمشي، حيت بصح كيكونوا مساكن هما الضحية الاكبر في هادشي هذا كامل. ومن هادشي هذا كامل اختكم راه فيها واحد التبويقه ما عندي ما نقول لكم والله. باقي فيا ال décalage وكنفيق بكري وما عارفاش راسي منين نبدا فين انا، كنفيق تالفه حتى الشهية مسدودة لي. دابا حاولت نشرب واحد الكويس ديال الحليب باش نصحصح شي شوية، حيت وليت مدمنه على الحليب. الحليب عندي انا هو القهوة، مرة بارد مرة سخون. المهم من هادشي كله ان شاء الله اليوم عندي واحد النهار طويل، عندي شحال من حاجة خصني نديرها، شحال من حاجة خصني نشريها. كما قلت لكم الدار خاوية بقى قرعه يلاه رحلنا ليها، donc شحال من حاجة خصها تقاد فيها. المهم نحاول نشارك معكم شوية من داكشي اللي كنديره ولا كله، المهم داكشي اللي في المكتب ان شاء الله نشاركو معكم وبقاو معايا. وكنبغيكم بزاف بزاف بزاف، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. واللي ما مابونيش يتابونا وخليو لي les likes ديالكم و les commentaires. فنا وجيب لي les lunettes، راه هما les lunettes. لا يرضي عليك، لا يرضي عليك. قالت لك ماشي انا اللي نوض نجيبهم، هي اللي تنوض تجيبهم. وغضبت. فنا عطيني حبيبه les lunettes ديالي الله يرضي عليك. قولي OK maman. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير. انا فقت الصباح ما لقيت ما ندير. شوفوا الدار كتصفر، ماشي كتصفر حتى لديك الدرجة، ولكن ما فيهاش الاساسيات. كاينه ديال maman. زيد زيد زيد. لا OK غتسيبهم ليه؟ لا لقيتي منين تسيبهم سيبهم. كصبح نسيبهم في la plage. سيبهم في la plage. هذيك ماشي la plage، هذاك le lac. نسيبهم في le lac. يلا سيبهم في le lac. كي صبحتوا؟ مزيانين بخير، كلشي مزيان. قلت لكم شوفوا الدار اش غنقول لكم، خاوية ما فيهاش بزاف ديال الحاجات، ما فيهاش طباصل، ما فيهاش كيسان، ما فيهاش المواد ديال التنظيف، ما فيها والو. فيها صالون وتلفاز. المهم انا نوريكم، ما تضحكوش عليا، ولكن دابا انا غنحاول نخرج. Thank you. لا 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 صافي وصافي، ما تبانش بزاف، ماشي بزاف. فنه العريانه. ندير الحكار. والله لا منتي la carte. La carte كيعملوا لي الخايبين، المزيونين ما كيعملوش la carte. انا خايبة كنعمل la carte، انتي مزيونه. Donc البنات هادو هما البنات، هذا هو الناس. دكا دكا. دابا راجلي جاب لي واحد الطوموبيل قديمة كانت عنده، زرقاء يا اختي، واحد الزرق مشعشع. غنسوقها باش حي غنسوقها باش نمشي لوالمارت. خصني نشري شحال من حاجة بعد داكشي ديال التنظيف. فين نسيت لا les culottes ديالها ما جبتهمش معايا. شنو نقول لكم، نسيت ما جبت لا الشامبوان ديال الشعر، خصني نشريه. لا خصني نشري quelques معلقات و quelques هذاك الشيء الاساسي، شي طبسيل ولا جوج، حتى نمشي زعما نتسخر تسخيره باللي بعقلها. المهم دابا غنشري غير داك الشيء. المهم دابا غنشري داكشي اللي عندي باني. انا نوريكم الدار كي دايرة باش تعرفوا. راه مرونة، les valises محطوطين اصلا ما فيهاش الحاجات، donc غير كنشريو من الزنقة. ودابا راه يلاه دازت من 24 ساعة باش وصلت. نزعم ونخرج نمشي لوالمارت toute seule avec فنه. كما كتشوفوا الدار سيدتي وسادتي ما فيها والو. كاين هذا الصالون هذا اللي كتشوفوا حدا عويناتكم فقط، تقريبا فقط. وكاين التلفازه هنايا، ما كاينش الطابله، باقا الطابله هي هذيك راها باقا مخشيه تما خصها تركب. كاين هنايا les valises ديالي مازالين la chambre بلا ما نوريها لكم، المهم راه كنحشم شوية. هذا الحمام ديال الفنه، الداخل تما كاينه ال closet، باقي خاوي حتى هو ما فيه ما والو اصلا. جبنا شوية د الحوايج الصراحة، ما جبناش بزاف. هذه la cuisine، هنايا كاينه la table ديال الصالون حتى هي باقا خصها عاد تركب. هاد البلاصة هادي فين نبقى نحط ال PC ديالي وداك الشيء، حيت الكوزينة كبيرة بزاف واخا كتبان صغيرة. كامل في النهاية. دابا شنو هادشي هذا؟ شنو هادشي هذا؟ غتخرج معايا بحال هيدا، بحال les vampires. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. زادتني واحد الخدمه، نمسح لك داكشي. عاد انتي شنيوله، ياك شنيوله؟ يلاه اجي نمسح لك داك التخربيق. اجي، بغات العكر، سمعتوهم؟ اللي بغات العكر وهذا هو العكر اللي بغات. ما سمعتكش، شنو قلتي؟ شنو قلتي؟ نطيحك في la plage؟ لا، ما نطيحكش. راكبه في ديال الخضره. Je sais pas، لا، ديال ناس وحدين اخرين. ما عارفاش يا bébé ديال من هاد الدار. ايوا ها هي السيارة الجميله، ما عرف كيفاش نسوقها. لا لا، هنا السوقان ساهل، ماشي شي حاجه. يلا حبيبه، نهبطوا ننزلوا، نهبطوا ننزلوا، نطلعوا للطوموبيل. اجي، viens mamie، viens. بغيت نعرف واش نتوما كتلفوا في هادشي هذا ديال التنظيف. والله ما كنعرف منين نشريو، حق الله. قوة الاسماء وقوة تنظيف. قلت التنظيف. Encore, encore. Encore, encore, encore. عرفتو حرت في التخربيق هذا، شنو ندي؟ واش هادي؟ واش هادي؟ واش هادي؟ المهم خديت finalement هادي. تنوصل نوريكم القلاله اللي كتباعها. Si tu as la tape les mains. ويلي على الشعر، ضربتني الفرش. المهم شرينا التخربيق، التخربيق نسبت على هادي. شريت هادي، شريت لها هادو ديال البحر حيت خصها ضروري، د la piscine حيت كاينه عندنا la piscine. وخديت لها chaise auto حيت هادي confortable. الاخرى اللي عندها دابا هي بحال واحد اللعيبة كتلصق في الكرسي وصافي، لا القانون وصافي، mais هادي خصها شي حاجة confortable. شو خليك تما، خليك تما، انا نخشي هادشي هذا هنا ونرجعها عندك. يلا غاسل، اش كطير؟ Yes، ساليت. قلت لها بنتي maman good job، قالت لي yes good job. والله تلصقتو، عرفتي تا كانوا ضفاري يطيروا، mais دابا الحمد لله صافي ساليت. نمشي، خصني غير شكرا حبيبي ديالي. ناكلو ماما؟ Je peux؟ Merci، الله يرضي عليك بنتي. انا بسم الله. ماما ما خناش. قلت لكم تسخسختي شوية وعرفتوا شحال شريت ديال التخربيق وما شريت والو، ما عرفتش شريت داكشي اللي ناقصني. ما قلت ما غنجيبش معايا dentifrice، بلا ما نجيب معايا شي تتسنان، بلا ما نجي نتقلب عليه. المهم شريت هذاك الشيء والاساسي زعما ديال الدار، والله ما قدرت نشري والو، شريت مقلة. المهم تنمشي للدار ونوريكم شنو. Les bouées تا هما حطيتهم حبيبه في ال coffre. المهم la brosse à dents حطيتها لك في ال coffre، تنوصلوا la maison انا نعطيها لبنتي. و la brosse à dents الاخرى ديالي. عندك وحده ديالك وحده ديالي، صافي شريت deux. قلت لكم دابا غنمشي غير لواحد البلاصة نشري شي معلقات وشي تخريبيقات وصافي. عطيني حبيبه ديالي هذيك القرعة د الماء، يلاه donne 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 donne، sinon نوليو هنايا في السباحة الحره. رجعت دخلت للدار من بعد واحد الهده 5 5، درت بزاف ديال الحاجات الصراحه. تقديت بزاف بزاف حيت حتى لدرجة عييت. Même باقي عندي هنايا الروينه في هذيك ال chariot اللي كنهبطوا للطوموبيل، باقي عندي فيه الروينه. خديت هادو حيت كما قلت لكم الدار خاويه. خديت هادو المقالي هادو من والمارت. خديت الفنه هاد التقشرات هادو حيت نسيت لا تقاشر، ما جبت حتى تقشيره. خديت لها هادو ديال الشمس، خديت تي، خديت هادشي هذا ديال الارض، خديت هذا وهذا ديال النظافه، خديت هادي ديال الارض ديال هاد اللعيبات ديالها. خديتها وقيله بشي 26 دولار. خديتها حيت الارض عرفتو رخص، ضروري ال nettoyage، ما يمكنش نبقاو جالسين بحال هكا زعما باش نرتاحوا داكشي، mais صافي عييت، خص ضروري النظافة في اسرع وقت ممكن. خديت شطابه، بلا ما نوريكم عاوتاني شطابه، شطابه وصافي. خديت هادي حتى هي، خديت زبيده من فيلادلفيا، خديت الفنه زينب، كتسميه زينب. Yes. طاحت وحده، خديت لها هادو. اللي متبعيني مانيه مات كندا يعرفوني كنحماق على هادي. خديتها، بانت لي وعيني خرجوا. اذا كيعجبني ناكلها مع كاس ديال الحليب بارد. خديت الحليب، الزيت البلديه. الصراحة انا ما كنعرفش شنو ناخذ، خديتها هادي غير باش نجرب، صغيرة ما كبيراش بزاف، فيها 4 يترو. À part ça، نشوفوا، خديت داكشي ديال الخضره، ما نبقاش نقول لكم خديت الخضره، ما عندها حتى معنى. المشكلة هي انني خصني هادشي هذا كله نمسح الثلاجة مزيان، nettoyer. عرفتي راجلي شافني جايبه هادشي هذا قال لي: انت راه باغا ديري nettoyage؟ قلت له اه. نسيت، خديت حتى هاد نسيتهم هادو في المغرب، عقلت وريتكم في فيديو المغرب، نسيتهم ما عرفتش كيفاش. خديت هاد Crest وهاد les brosses à dents، نسيتهم حتى هما. خديت هادو ثلاثة خاويين من Walmart باش كندير فيهم الخربقات ديالي ديال الشعر ولا الوجه. خديت هادي ديال المكياج. دابا يلاه كنقلب وكنلقى شحال من حاجة مخشيه في الميكات وانا ما ردالاش البال، فهمتوني؟ خديت الفنه، عرفتو دابا راه تعلمت تغسل سنانا بوحدي، راه لين تسالي هذاك لين تسالي. دزت ال Dollar Tree هنايا بحال Dollarama ديال كندا، كيبيعوا كل شيء هنايا في كندا à partir من دولار، ولكن كتلقى شي حوايج 4 5 صراحة فيه، ولكن هنايا كاينه دولار و25. خديت 4 من هادو، هانتوما دولار و25، والله تا زوينين. زعما غتلقاهم شي بلاصة اخرى تلقاهم غاليين. انا بحال هاد اللعيبات هادو ما عنديش مشكل ناخذهم من Dollar Tree. وخديت 4 ديال الكيسان بحال هادو ديال العصير ولا الماء ولا whatever you want. عرفتو كنرجع l'anglais ديالي، انا راه توحشت l'anglais ديالي، كنرجع كنحس بالسعاده. دزت ال IKEA vite fait، وحيت بعيدة الصراحة على الدار، يعني ضربت واحد الكعطه باش نمشي الايكيا. خديت من هذا الشيء هذا، الصراحة ماشي grand chose ولكن مهم اي باش نعلق الحوايج. خديت هادو، كل وحده فيها 10، ما كنعقلش على الثمنه الصراحه. مالك فنك؟ qu'est-ce qu'il y a؟ لصقت لك؟ انا جاية نحيدها لك الفونتي الشعر. واخا، خديت هادو. المهم بلاتي نحيد واحد الفونتي شعرها هي. نتوما هنا خديت هاد جوج طاسات، لا شنو سميتهم، سينيات زعما. خديت هادو ديال الطواليت حاشاكم، خديت جوج حيت عندنا جوج حمامات. خديت هاد الطاسات هادو وهادو باش نجمع فيهم داكشي اللي خاص. خديت هادو ديال المسيح، راكم عارفين. حتى هادي حيت غيوصلوني شي حاجات من امازون، درنا لهم la commande، يوصلوني باش ن partager معكم شنو غنحط فيها. صافي، دابا نحاول نمسح هادوك البلاكارات وداكشي باش نبدا نستف كل حاجة في البلاصة ديالها، راكم فاهمين. ويبقى لي في الاخر ال nettoyage ديال هنايا عندي الكوزينة شوية تنسالي ونوريكم الكوزينة كيفاش دايره. mais دابا راه ما عندكم كيفاش ديروا تشوفوا، اولا نقدر نوريكم avant et après. شوفوا حريرتي كي عامله، OK كم شوف، شفتوا كلشي هادشي هذا خصو يتقاد. المهم راه نتوما عارفين، حاجة بحاجه، شوية بشوية تنساليو، ان شاء الله يكون داكشي مزيان. المهم دابا انا في هاد l'étape هادي ديال الروينه، vraiment الروينه، ولكن بخير، كنستمتع، فهمتوا؟ حدايا بنتي، حدايا راجلي، مرتاحه، الدار زوينه، بخير، منظر زوين، نقيه، شحال من حاجه، غير هي مرونة وهذا حنا نقادوها ان شاء الله. ايوا دابا تقربت نسالي ويجيب راجلي اللحم. وهذا الشيء هذا كامل دجاج وهذا الشيء. المهم باش بلا ما نلقاو في les commentaires شي حاجه، هانتوما حلال، حلال market، حلال market، كلشي حلال. دابا هادو خصني بعدا، هذا خصو يتغسل ويدار له الحامض وداكشي، وهادو خصني نقسمهم ونديرهم في ال Ziploc باش ما يضيعوش، ملي تحل شي حاجة ما يضيعوش. ايوا جات النوبة ديال هذا. عرفتو انا كنكره الدجاج ناكلو في الزنقة الزفوريه وعندي مشكلة عقده معاه. المهم هنايا عمرته بالحامض والملحه وما لقيت فين نديرو، درتوها في هاد القصعه هادي حيت باقي ما شريتش داكشي ديال les bols ودوك اللعيبات ديال الكوزينه. المهم dépanné، غسلته هنايا، نخليه يترقد شي شوية عاد نديرو après في Ziploc. هاد القصعه شريتها مشهيه ناكل فيها الرفيسه، تخيلوا معايا، وانا اللي غنصاوبها وجبت معايا رفيسه من المغرب. وهادي ديال les salades و les fruits وداك الشيء عاوتاني حتى هي assorti. وهذاك الطاجين وهذيك الكوكوط وهذا طاجين صغير. دابا خص هاد الطابله هادي تمونطا باش تحط ليه، وخص هاد la table هادي ديال هاد TV stand باش تحط فوق منها التلفاز. donc هادشي هذا اللي خصني ندير اليوم. نبداو بهادي. اوه الرجيلات، thank you. احسن وريدات من عند احسن وريده. ايوا ها هي الكوزينة من بعد ما ساليتها وجمعتها. درت واحد الطاجين ديال الكفتة بالبيض، ولكن راجلي en même temps جاب تا بيتزا. المهم غنشوف شنو تشهيت، صراحة تشهيت بيتزا. تما حطيت القشيعات اللي شريت، هادي مبخره وداكشي، هادشي كله عاد نقادو ملي يكمل الاثاث كامل ديال الدار. هادي الخزامه ديال الاعصار كتطلق واحد الريحة زوينة. المهم ها هي الكوزينة في الاخر خاوية ما فيهاش شحال من حاجة ولكن نقية، اهم حاجة هي النظافة. باش تشوفوا عن قرب هاد المبخره شفتوها كي عامله، شفتوها شحال فنه كتحمق، انا كتسطيني بعدا. جبتها معايا ربقه جديدة، يلاه عاد ندير فيها شي شوية د العود دابا شوية ولا حتى الليل. الطبلة ديال التلفازه هي هادي، بنتي مبليه بهاد الناستيا ولكن عندها سويه في النهار maximum. هادي هي الطبلة ديال التلفازه، والصالون ها هو جمعته. وهادي هي الطبلة اللي خدينا يلاه ركبناها، كما حتى هادي راه يلاه ركبناها. ايوا في الاخر هذه هي الجليسه كيفاش جات، باقي هنا خاوي ما كاينش les décors وداك الشيء. هذه هي الطبيله، هذيك هي فنيونه، فنيونه I love you صافي. المهم باقي شحال من حاجة ناقصه، باقي les tableaux هنا ناقصين، باقي les décors هنا ناقصين، ولكن اهم حاجة واخا حبيبه انا نسخن لك دابا. اهم حاجة واخا اهم حاجة هي انني شطبت وضربت بواحد الجفيفه ونقيت الدنيا هنايا وداك الشيء راكم عارفين. ايوا صافي ساليت la vidéo ديالي هنايا، كنتمنى تكون عجباتكم. شكرا بزاف بزاف على les commentaires الزوينين ديالكم، شكرا على الحب، شكرا على les j'aime، شكرا على les commentaires كما قلت لكم، شكرا على اي حاجة. اللي ما مابونيش تابونا، قربنا ان شاء الله نوصلوا لنص مليون باش ان شاء الله نوصلوا المليون وداك الشيء كامل. كنبغيكم بزاف بزاف بزاف، نتوما راه السند ونتوما الاصدقاء والخوت والعائلة، وفيكم امهات، فيكم. خواتاتي، خالاتي، صحاباتي، بناتي، كاينين اللي صغيرين كاين. وكنتمنى يا ربي تكونوا فرحانين في حياتكم، وكنتمنى يا ربي نكون دائما عند حسن ظنكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. ودابا غنوض اختي نضرب بواحد التدويشه وغنبدا معكم skin care، وشحال من حاجة كنتسناها توصلني من امازون، وشحال من حاجة وصلاتني وخصني، ما يمكنش ندير، عرفتي راه بزاف ديال المحتويات في نفس la vidéo، بصح كيقنط. بزاف د الحاجات في اورلاندو باقا ما اكتشفتهمش، الطبيعه، بالنسبة les parcs، بالنسبة لديزني لاند، بالنسبة هو شنو هذيك Water World Water، شي حاجة بحال هكا. المهم باقي بزاف ديال العوالم زوينة بزاف كاينه في هاد المدينة وكاينه في هاد الولايه. باقا ميامي، باقا شحال من حاجة ان شاء الله نمشيو، وباقي البحوره، باقي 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 باقي، باقي. هادشي اللي طلعتكم، باقي في تماره، ومازال ان شاء الله نكون في تمارات السيمانة الجاية كامله. قول يلاه يلاه، شوية بشوية الامور كتقاد، وشوية بشوية الدار كتقاد، وشحال من حاجه. يلا خلوني نمشي نضرب بشي تدويشه، عييت، ونصاوب شعري ونصاوب ضفاري ونصاوب حالتي. مهم كنبغيكم بزاف بزاف، تهلاو لي فراسكم، bye bye.